Par exemple صاحبك طلب منك دراهم، قولوا حبي عيط في ساعة في la caméra. شوفي باش تزيدي تغزليه، اجبديهم، ديري له هاك، صبر صبري، حليهم، قولوا حبي قداه تحتاج، هكا في la caméra وشوفوا فيه، قولوا حبي واش راك، ça va، tu vas bien؟ قلبي توحشتك عمري. ايه كيفاش ما نعاونكش؟ نعاون حبي. قولي شحال احتجتي يا حبي، ارواحي ديري له هاك، نوكل عليك ربيكم ما ديريه لهمش. قولوا قدا تحتاج يا حبي، قدا، قول لي، قول لي، وحسبيهم هكا قدام وزدي وريهم له هاك وخليه يشوفهم هاك. ديري له هاك، غي هاك غي هاك غي هاك غي هاك. بعدها كيقول لك par exemple سلفي لي 10 ملايين ولا ما عرفتش 20 ولا ça dépend، je sais pas انا. قولوا نعطيك هذا، قولوا نعطيك الشطر بيا ود القاع، نعطيك الشعر، قولوا لي نعطيها لك انت، روح نضرب بها خدمة تهبل يما، رضايت الوالدين ورضايت الام. اللي نعطيها لك انت روح نشري به string لزهري الطحان، نقد به سعدي، نروح ندير به لازير في مسعوده في القرناعه تاعي، ندير به لازير في القرناعه في بيطاني باش نبيض، ندير لازير هذاك CO2. نعطيك انت يا طحان الدراهم، نعطيك انت يا الهزر شي دراهمي شامي كيما هكا تسبيه، من بعد كي تكوبي عليه، bloque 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 bloque. انا.